السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب. اليوم غنديركم واحد الجوله، غتمشيو معايا واحد الجوله هكا في الشلالات كاسكاد. المهم كاين واحد الطبيعه زوينه هنايا، هانتوما كتشوفوش تبارك الله الزرع ما شاء الله تبارك الله. كاين هنا زوين هادشي تبارك الله، الخرشاف موجود هنا الخير. نتوما راه هو الشنطي لهيه. المهم هانتوما البنات معايا. هنايا كاين واحد الطبيعه رائعه تبارك الله الزرع.
ايوا هذا هو الفيديو ديالنا البنات. كنتمنى هاد الخريجه تكون عجباتكم وخرجتكم شويه، درتو دويره معايا. كنتمنى تعجبكم هاد الفيديو. المهم البنات هادشي اللي كاين. قلت خارجه علاش لا ما نصورش لكم. تبارك الله ما شاء الله الخير. لا تهلاو في راسكم البنات، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.